Ladies and gentlemen with بيو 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 نا. عنده فيستا صفرا، يخسر المليون بالسهرة، يصبح يكرط في القدرة، مسكين ناس ملاح. في مخه بدون زبل، نيفو طالع ما ينزل، بديك يحب يترجل، يحقر الناس ملاح. حبس ما تبوجيش، خلنا زنقة الهبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. ناس ملاح سيدي، ناس ملاح ناس ملاح، طواير sans pitié، تبع ولا كيدي، مع مرض mental يمشوا بدري سيدي. يغجوص يا بعزيزة، حبس ما تبوجيش، خلنا زنقة الهبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. بيو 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 نا. هاي قبل بريز يا معلقة، ناس ملاح سيدي. إيه هذا وين تجي؟ طولتها اليوم يا سيدي. الله غالب والله، طحت مع الجماعة، سهرت معاهم حتى درك. شوفي كون كملت معاهم والله ما نروح حتى ل 12، على فارغة ما فيهاش. تعشيت؟ كيف تعرفيني نتعشى برا انا؟ ما حسن الله يعيشك، راني عيانه اليوم، روح راه كلشي في الكوزينة. صح. حسن واش كان؟ تفكرت بعد اليوم جا ال facteur وجاب لك هذه البرية. voilà. واش فيها البرية هذه؟ وين على بالي انا موالفه نحل براواتك. هذه ماهيش برية هذه نوال. هذه convocation هذه. كيفاه؟ نوال convocation منين؟ دار الشراع نوال. هيا بركة ما تخلع فيا، دار الشراع. والله على ال procureur، واش هي هذا؟ واش هي المصيبة هذه نوال؟ اول مرة يبعثونا convocation دار الشراع يا حسن، واش كاين؟ على بالي والله غير دايما نقولها ربي يستر. انت تسوق منرفز بزاف، تسب هذا، تعيط مع هذا، تحبط تضرب هذا. حسن ما تكونش ضربت كاش واحد وهربت وخليته في الطريق مرمي؟ نوال انا نديرها انا هذه، انا نضرب واحد ونهرب، تعرفيني انا هكذا. إيه صح. إيه لا لا والله تفكرت. واش صح؟ شفت. سناي صح والله. على الخطرة ضربت كلب، والله كليب كذاك. كليب. وما حبستش، ما حبستش ولا صح. يكون شافك كاش واحد ماركا ال matricule هم بعثوا لك. كون شافوني. ايه. واه. لو كان حبست. انت نوال. انا. انت اللي داوستي مع هذاك اللي فوق، دراكي داوستي مع هذاك. شوفي شفاعي النهار اللي حكمتيها من شعرها وكركرتيها في ال couloir كامل ونصلتيها نص من الشعر نتاعها، هي اللي باصتها. هذيك المقرونه المزعوقه. ايه بصح ومن بعد حسن ياك تسامحنا وسلمت عليا وسلمت عليها وديتها خلصت لها حفافه، شافي، وعطيت لها cadeau perruque من الفوق. لا لا لا, لا تفكر انت. انت سامحنا حنايا والله غير خلاص. شكون مالا هذا؟ إيه؟ وشكون مالا هذا؟ حسن قولي ما تكونش l'affaire تاع l'épicerie. من هو؟ رشيد. ايه خلصت له زوج هذاك. إيه. خلصت له الدين تاعو ولا ما خلصتش؟ خلص كل شيء على بالك، بخير الحساب على بالك. وما زدت والو، خاطر نعرفك تحب الياغورت. إيه. تموت على كرشك. والله نهز منا ونسلك منا، واش بيك انت يا خطير رشيد، نعرف. إيه غدوه على 10 لازم نكون. يا بابا غدوه على 10. يا بابا على 10. نوال. تجي معايا. وين؟ دار الشراع. دار الشراع. اسمي مكتوب؟ لا اسمي برك. اسمك برك. إما لا تروح وحدك برك. أنا غدوة راني مشغولة، عندي invitation للعرس. أنت عندك invitation وأنا convocation للشراع. معليش صح ربي. بابا يا خوتي، واش طاع عليا هذا؟ واش سلط عليا ربي؟ procureur واش درت؟ ايه واحد معروض العرس وانا رايح عند ال procureur. او procureur اي دار شراع، ماهيش دار ال maire ولا نروح سلك الغرامة، دار الشراع. بلاغ. أعلنت مصالح مديرية الأمن الوطني أنه تم صباح اليوم القبض على عصابة خطيرة تسببت في العديد من الأشياء، وكما قامت هذه الأخيرة بالكشف عن رئيسها، حيث تم استدعائه ليمثل أمام وكيل الجمهورية غدا صباحا حتى يسلط عليه أقصى العقوبة الممكنة. وكيل الجمهورية غدوة صباحا. أوا إيه هي اللي دعاتها تونس هذه. سي رشيد صباح الخير. سي حسن صباح الخير. شراك؟ راك بكرت اليوم اسيدي، راح تقضي الفطور من الصباح. تقول لي صباح الخير، واش من خير راني فيه؟ واش من خير فيه؟ يا رشيد اخويا جيتك على حاجة برك الله يسترك. شوف سامحني الشيء اللي صرا ما بيناتنا عندنا عامين، مخي السماح مسامحني. ايه صرات بيناتنا. بصح معليش اسيدي سماح سماح. واش كاين اسي حسن؟ واش كاين؟ عينيك منفوخين خير ان شاء الله. والله ما رقدت ليل طول وانا نتقلب هكت وهكت وهكت. هذاك العام هذاك الله كنت شوية رمضان ومقلق وحضر الشيطان ما بيناتنا ومخي. سي حسن ويخزي اسيدي. واش داروا لنا حنا زوج كاجوات تاع 200,000؟ واش ما ربحنا ما خسرنا فيهم. هذاك هو صرا الشيطان يحضر ينعلو ويخزيها سيدي. واش كاين برك سي حسن؟ تفضل قول لي. ما شكيتش بيا؟ انا نشكي بك. يا سي حسن على الشيطان، كيف انا نشكي بك؟ محال انا على بالي. انا واش درت لي باش نشكي؟ كيما انت ابو الاولاد كيما انا تشكي بيا محال محال. ما عرفتش خاطر انا انسان طيب ما نشكي حتى بواحد. انا شكاو بيا بصح، انا شكاو بيا. خير نشرح عليك شنو شكاو بيا، كش ما قالوا لي. ما نعرف والله ما نعرف. جاتني convocation. ولي شوف. يا بو قلب والله كاينه منها. شفت بزاف من هادو انا. مسني فيها. انا ما نعرفش نقرا يا سيدي. يا اخي تعرفني امي. بصح قداه الواحد اللي شفتو جات ورقة كيما هذه وراح فيها. مسني فيها ال procureur كيما ما على باليش مكتوبة كيما هاك الحال على كل حال. راح فيها. راح فيها اللي بست شهور واللي بسبعة واللي راح فيهم بهم بكل. اسمع نقول لك هذيك اللي راح نقولها لك. والله يكون غير هو. بشير خلات حقودي. انا شكابيه، انا هذيك قلت لك انا شكابيه. هو عارف باللي هو، عارف باللي هو. رشيد اخويا لازم نطلع نشوفه. شوف روح ليه شوفوا. طب ما تقدرش. علاه ما تقدرش؟ ما يهضرش معايا من ضربه تاع عام ما عادش يهضر معايا خلاص. صح. قلبو حقودي صح، يبقى حاكم الحقد. سي حسن ها هو جاي. ها شوفوا روح ليه روح. ما عيط له يا رشيد. يا سي بشير. يا سي اربح يا سي بشير، اربح هاني جايك، اربح. اروح يا سي بشير، اروح نقول لك يا سي بشير. واش رشيد؟ هذه المرة راح فيها دارها للطلاطم. شكون؟ الطويل حسن ما تعرفوش شكون اللي راح يديرها. يستاهل. يستاهل. انا منك شوفها وقال لي روح شوف يا سي بشير، بصح انا منك شوفها يا سي بشير، ما تحب نتعاداو انا وياك؟ ما بقاش، ما يشوف ما دير له والو، قول له اخويا ما نعرفش. شوف هو قال لي روح شوف سي بشير. نقول لك حاجة. هو يقعد في بلاصتو ما يقدم ليا ما نهضر معاه. بصح شوف هذه المرة على وجهي برك باش يقول بلي اني درت له قديته. شوفوا كش ما تفريلو. اروح سي حسن اروح. والله سي حسن مسكين تاعنا والله يا سيدي. صباح الخير سيدي بشير. صباح الخير سيد الرجالة. صباح الخير سي بشير. نقول لك حاجة بالعقل ما تقلقش بالعقل. حبيت نطلب انا منك حاجة برك قبل ما تقلق. حبيت نطلب نقول لك الشيء اللي صرا ما بيناتنا عام مخي تسامحنا. والله ما سامحتك، والله ما سامحتك. دوك واش حق عندي؟ مخي ما صرا والو، مخي ما كانتش كبيرة. الشيء اللي فات مات. إيه؟ واش بقى دوك دير عندي دوك؟ ما تقول لي يا سي بشير. هسه درك نشوفوا يا سي بشير. يا قلبك حنين سي بشير. قلبك حنين نعرفوك قلبك حنين. سامحني ما تقلقش سي بشير. مش انت اللي شكيت بيا علاش؟ انا نشكي بك. شتي كيفاه؟ اسمع روح سكتي ال quartier كامل واش يهضر لك عليا. هذا هو اللي تعيط لي. لا سي بشير، هذا هو زعما يتعيط لي باش. لا قلت انا اللي كان شكيت بيا. اسمع سلم لك على. اسمع ما تدور بيا ما تدور بيك. انا كي نحب ندير حاجة ندي طول لك. ما شكيتش بيك. صح يديرها في الوجه. صح يديرها في الوجه. نعرفوا صح. هذا على شغلي. غادر ايه. نعم. لا صح. اسمع. لا شوف رشيد رجع في بلاصتك ثاني. هيا هذه برك على بالي خطيك على بالي. قادر على شغالي راني قادر يا سيدي. خلاص وما تجيش تعيط لي رشيد، ريح في بلاصتك ما تجيش تعيط لي. سي بشير كش ما تشري كش ما نعطيوك. لا نقضي والو، ريح كي تبقى هذاك. في الامان سي بشير. اني قلت لك واحد عنده واحد القلب، هو حقود هي. ملا هو. ما يكون غير هو. ما يكون غير. نقول لك حاجة، انه مرة شكابيه. والله شكابيه نعم، بصح انا مع من طاح انا لقاني حيلي عليه. بصح نقول لك حاجة حسن. قول لي خويا رشيد، قول لي. ربي يسترك يا بابا. بابا ربي يسترني، يا ربي يسترني. على 10 وقت نروح على 10 نروح. صباح الخير. صباح الخير. شوف وليدي، جاتني convocation قالوا لي على 10، راني جيت في الوقت قد. ريح. وين؟ ريح هنا. ما تحركش. ما تحركش. ريح. ما تحركش، ما قاعد انا قاعد. ها. هيا روح، هيا انت يا، هيا قدامي، هيا ريح. ها دوك نوري لك، ريح. ها. اهلا. لا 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 عمي حسن. لا ايه كي راك داير؟ ولد سي ابراهيم. ça va؟ الله يبارك، الله يبارك، كبرت وليت راجل. ça va. يا الحمد لله يا ربي، الحمد لله. واش جابك لهنا؟ شوف وليدي درك انت تفهمني. شوف بعثوا لي convocation مكتوبة. وين راني تشوف؟ ال procureur ما نعرفه. وين راني تشوف؟ وانا هاك تعرفني. قول باباك برك. ها هو هم تربينا انا وياك كل خوانا. واه عمي حسن، هذه ما نجملهاش، الله غالب. واش هي وليدي؟ هذه ما نقدر ندير لك والو. ما تقدرش تدخل معايا تعاوني شوية؟ ما عندي الخدمة. وليدي وراس. ريح، تفضل تفضل، ريح ريح، دوك يشوف يتهلاو فيك. ريح. إيه؟ ريح على خير عمي حسن. سلي على باباك. صحيح. سلي على. ريح. واش راك تشوف؟ شوفي والو وليدي، ما كان والو وليدي. لا لا، حبيت نسقسيك واش درت؟ وانت واش درت؟ انا والو، والو وراس وليدي والو. انا قاعد في الدار حتى جاتني convocation. هاي كيما تاعي. كيما تاعك؟ هي هكذا كيف كيف. وين هي؟ هاي لك. هذه أما. الو حفيظة، جوزي لي محافظ الشرطة، قولي له وكيل الجمهورية، أنا مير عنيس. أهلا سي عبد الحميد، واش راك؟ لاباس؟ هذه غيبة يا سيدي، الله لا يغيبك. ما رحتش، الدراري بعثتهم العطلة، مازال شوية. أنا مير. قول لي سي عبد الحميد، الملف اللي بعثته لك يا ترى لحقك؟ يا هذه حاجة مليحة، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. أنا عمي إيه غير ما تخممش، راهو جابوهم لي اليوم الصباح. لازم يا سي عبد الحميد نقوا هذا الميكروب. نقول لك حاجة، والله غير ما دامرين هنا، يا غير 10 سنين ما كاش اللي نحيهم لي. اسمح لي يا سي عبد الحميد. شكون انت؟ خويا. اسمع يا سي شرطي شرطي. زيد ال procureur. خاطيني. خاف. واش بيك يا سي محمد؟ والله ما درت والو. ما درت والو؟ والله ما درت. رشو شوية، رشو. ما 10 سنين 10 سنين. افطر. واش كاين؟ قول لي. خوتي ما درت والو، ما درت والو اخوتي. سيدي ال procureur والله خاطيني. روح. والله ما درت والو، ظلموني. والله ما درت والو، شكاو بيا هذا ما كان. سيدي ال procureur والله ما درت والو، والله ما خاطيني. واش بيك؟ جاري برك شكا بيا. كان والو، لا جارك ولا حتى واحد. اسمع يا سي محمد، شوف، احنا استدعيناك باش تكون انت مواطن مخلص، نعم، ومثالي، وحنا الناس بحالك تقريبا نحوسوا عليهم بالشمعه، ولهذا استدعيناك باش تولي عضو في ال jury. تعرف شنو هو ال jury؟ في المحاكمة، tribunal. صار يعني انا ما درت والو. والو. هذه خوفاتك. واش قلت لي؟ عضو في ال tribunal، يعني jury. جيري. انا عمي. جيري. ما You go, ladies and gentlemen, with B-O, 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 B-O now.